السلام عليكم طلبه، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا التي دي ديالنا د بيو انرجيتيك واللي كيتعلق بالانزيمولوجي اس في اي اس 4. دونك بالنسبه لهاد التي دي هذا كينقسمنا ندو بارتي. فالتي دي نيميرو 1 اللي كيتشكلنا من اكزرسيس فيها 3 كيستيون، وكذلك فالتي دي نيميرو 2 اللي كيتشكلنا من 2 اكزرسيس. دونك حنا ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا في هذا الفيديو هذا غير التي دي نيميرو 1 باش نعطيوها الوقت الكافي ونفهموه مزيان، وفي الفيديو اللي ماجي ان شاء الله غادي نحاولوا نطرقوا التي دي نيميرو 2 باش يعني كذلك عاود نعطيوه الوقت الكافي للاكزرسيس ديالو، ونحاولوا يعني ما امكن اننا نساليوهم بجوج في دو فيديو باش يعني ننتقلوا ليكزامان، يعني نخدموا امتحانات مع الحال ديالو. دونك باش ما نطولش عليكم، يعني طريقه الخدمه انني كنحاول نكتب لي ريبونس عاد انني نشرح باش ما يكونش الفيديو طويل بزاف وما يكونش ممل. وكذلك حاجه واحده اخرى قبل ما نبداو التي دي ديالنا، انا كنت ديجا يعني نزلت دو فيديو على الكور عطيت فيهم لي نوت على الكور اي دي غولاسيون مهمين بزاف كنحتاجوهم. اذا كان ممكن يعني انك تكون خديتيهم في ورقه نزلوهم حداك دابا باش يعني ملي نخدموا التي دي ديالنا ولا سواء امتحانات ولا اي اكزرسيس يسهلوا عليك فهم اكثر وتفهم مزيان. اذا قبل ما نبداو الريبونس د تي دي ديالنا غادي نحاولوا اننا نقراو ليكزرسيس مجموعين، من بعد ندوزو طريقه الريبونس. دونك بالنسبه ليكزرسيس ديالنا واللي كيقول أن les cellules de fluide d'épinarde disposent d'une chaîne de transport des électrons dont les molécules transportant réversiblement les électrons sont montrées dans le tableau ci-dessous. يعني هنا في هذا الاكزرسيس هذا عطاونا واحد لي سيليل دي فويل دي بينارد واللي غادي ندرسوا لها واحد لاشين دي ترانسبورتور دي زيليكترون ديالها، واللي كيتموا عبر اش؟ عبر دي موليكيل اللي كيوقع لهم واحد لي رياكسيون باش كيسبوا لنا هذا الانتقال لهاد لي زيليكترون. وبالنسبه في لي دوني ديالنا في المعطيات ديالنا عطاونا مجموعه لي موليكيل اللي غادي نبازيو عليهم باش نحدوا هذا لي ترانسبورتور، وكذلك يعني حدوا لنا الفورم تكون موليكيل، يعني الفورم غيدويد اللي في الفورم غيدويد حدوهم بوحدهم، واللي في الفورم اوكسيد حدوهم بوحدهم، وكذلك عطاونا الانرجي كل واحد فيهم. اذا هنا يعني عطاوني لي موليكيل وحدوني الانرجي كل واحد فيهم. يعني انا شنو كيبقى خصني ندرس؟ خاصني ندرس الطريقه د ترانسبورتور د لي زيليكترون في هاد لاشين هادي. اذا بالنسبه لكيستيون ا او لا نيميرو 1 كيقول prédire la séquence probable de ces transporteurs d'électrons dans cette chaîne de transport en se basant sur les potentiels standards redox. Justifiez votre réponse. Donc بالنسبه لهذا الكيستيون هذا كيطلب منك انك تحدد سيكونس بروبابل دو سي ترانسبورتور دي زيليكترون، يعني خاصك تحدد الطريقه اللي كينتقلوا بها هاد لي زيليكترون، وكذلك على حسب بوتونسييل ستاندار ريدوكس. وشاك يعني شاك ريبونس او الاجابه اللي غادي دير خاصك ضروري تجيستيفي عليها. دونك انا في لي دوني ديالي عندي لي موليكيل ولا لي زيليمون اللي كيوقع ما بيناتهم لي رياكسيون اللي كيحدثوا لي ترانسبورتور دي زيليكترون، وكذلك عطاوني حتى لينيرجي كل موليكيل. اذا باش انا نجاوب على الكيستيون ان نحدد هذا السيكونس بروبابل ترانسبورتور دي زيليكترون، خاصني نطبق واحد القاعده واللي هي باغ اكزومبل انا عندي واحد الكوبل مثلا، هذا غير كاكزومبل، عندي واحد الكوبل الا اليمون ديالو الاوكس على الريد كيوقع له واحد الرياكسيون كيتحول لين الكوبل الثاني واللي هو الاليمون ديالو بي الاوكس على بي دريد. باغ اكزومبل هذه رياكسيون، يعني عندي كوبل كيتحول لين كوبل اخر. اذا انا في هاد الرياكسيون هادي باش كتوقع لي كيحدثوا فيها بزاف د الحوايج، واللي منهم عندي ترانسبورتور دي زيليكترون، يعني كيتحرروا لي لي زيليكترون هنايا والطرف الثاني كيكتسب لي لي زيليكترون، وكذلك الانرجي كتغير في شاك رياكسيون، يعني كل ما وقع لي واحد التفاعل كتغير لي الانرجي بسبب اش؟ يعني كل ما تفرزوا لي لي زيليكترون بزاف
لينيرجي كتغير. لهذا انا غادي نستعمل لينيرجي باش نحدد هاد لاشين ديالي ونحدد الترتيب ديالها. حيت هنا السؤال ديالك مطلوب منك انك هاد لي موليكول اللي عطاك هنا خاصك تحدد لاشين ديالهم، يعني الترتيب ديالهم كيفاش ماشي، يعني شكون الاولي الثاني الثالث باش كيتحدد ديك ترانسبورتور ديال لي زيليكترون كيفاش كيتم. اذا قلنا هنا هذا هو الاكزومبل ديالنا باش ننتقل يعني من هذا الكوبل هذا من الكوبل هذا. قلنا لينيرجي كتغير، باغ اكزومبل عندي لينيرجي دو ا، لينيرجي ديال هذا الكوبل هذا كتكون الصغيره من لينيرجي دو بي. علاش؟ حيت انا عندي لينيرجي دو ا اللي درت هذه الرياكسيون لاحظت باللي لينيرجي دو بي كبيره. علاش؟ حيت كل ما تفرزوا لي لي زيليكترون لينيرجي ديالنا او كتكبر. لهذا غادي نستعمل انا لينيرجي اللي عطاوني هنا باش نحدد السيكونس ديالي. اذا شنو خصني ندير؟ غادي نشد لينيرجي هذا لي موليكول اللي عطاوني وغادي نرتب من الصغيره من الكبيره. علاش؟ حيت حنا قلنا يعني كل ما وقعنا الرياكسيون لينيرجي ديالنا كترتفع. لهذا من خلالها غادي نحدد السيكونس ديالي. دونك انا غادي نجي لي دوني اللي عطاوني، غادي نلاحظ باللي بتي انرجي اللي عندي هي ناقص 0.6. غادي يعني غير الرقم باش نحاول يعني نسهل عليا في الريبونس ديال الكيستيون ديالي وما يكون عندي حتى شي غلط. قلنا هذه الاولى، الثانيه اي 0.06 هي الثالثه، وهنا عندي 0.36 هي الرابعه باردون، وكذلك 0.4 هي الخامسه. دونك هنا قلنا كنرتبوهم من الصغير من الكبير باش انني ندير لاشين ديالي بالترتيب على حساب كنمشيو على حساب لينيرجي، حيت قلنا حنا كل ما وقعنا لي رياكسيون لينيرجي كطلع. دونك انا ديجا يعني درت الريبونس هنا في الجدول، غير دابا كنشرح كيفاش الطريقه انك تخرج الكيستيون ديالك. قلنا اول حاجه يعني كنرتبوا هاد لينيرجي اللي عطاونا في لي دوني، كنجي كندير على شكل جدول ولا على حسب الطريقه ديالك اللي بغيتي تخرج بها الكيستيون. قلنا كنديروا لي كوبل اللي عطاونا والانرجي ديالهم بالترتيب. باغ اكزومبل انا هذه هي الاولى، عندي ناقص 0.6 هي اصغر انرجي، يعني غادي تبدا الرياكسيون، يعني ببتي انرجي بها باش كتبدا الرياكسيون باش كترتفع لي الانرجي ديالي. دونك لي كوبل هاد لي دوني هاد لي موليكول هادو هو الاوكس على الريد، يعني كندير السبسترات الاوكس على السبسترا الريد. اذا هي هذه قلنا السبسترات الاوكس على السبسترات الريد واللي الانرجي ديالها ناقص 0.6. وكذلك كنمشي مع لي كوبل الاخرين بنفس الطريقه، يعني كندير الانرجي ديالهم هي هذه مثلا ناقص 0.43 هي الانرجي الثانيه اللي صغيره، كندير لي كوبل ديالها اف دي الاوكس، يعني هذه غير كاختصار. باغ اكزومبل ديك اف دي كتعني لنا عندنا هنا فيرودوكسين ريدويد، يعني كنديروا الفيرودوكسين ديال الاوكس على الفيرودوكسين ديال الريد. وكذلك نفس الشيء مع هادو كنديروا شنو سميتو هادوك سيتوكروم بي 6، هذا سيتوكروم بي 6 اوكسيد على السيتوكروم بي 6 ديال الريد. وكذلك نفس الشيء مع السيتوكروم اف، وكذلك نفس الشيء مع بلاستوسيانين ريدويد. يعني قلنا هنا باش نحدوا السيكونس ديالنا او لاشين ديالنا كنحدوا لينيرجي، يعني الترتيب ديال لينيرجي. اذا لاحظتي كل ما دزنا من هنا لينيرجي ديالنا او كترتفع. لهذا يعني كل ما وقعنا رياكسيون باغ اكزومبل غننتقل مع هذا السبسترا من هذا فيريدوكسين لينيرجي كتزاد. علاش؟ حيت كل ما تفرزلنا لي زيليكترون لينيرجي كترتفع. لهذا استخدمنا لينيرجي باش نحدوا هذا لاشين دو ترانسبورتور دي زيليكترون ديالنا. دونك ملي كنرتب لي كوبل ديالي على حساب لينيرجي كيبقى لي ليطاب الاخرى لانني نحدد لاشين ديالي هي هذه، يعني كنتقل من السبسترا واللي هي هذه الاولى، يعني هنا ما كنحددش يعني الاوكس ولا الريد، يعني كنديرها ديريكتومون السبسترا كتعطي لي كيدوق على الرياكسيون اللي كتنتج لي الفيرودوكسين دي
من بعد هذا كيوقع له الرياكسيون، عاود كينتج لي سيتوكروم بي، عاود كتوقع له لي رياكسيون كينتج لي سيتوكروم اف، عاود كتوقع لي الرياكسيون باش كينتج لي هذا. اذا هنا هذه هي لاشين دي ترانسبورتور دي زيليكترون ديالي. كل ما انتقلنا من موليكيل واحد اخر كيتفرزوا لنا الكترونات بزاف، لهذا يعني المنحى لي زيليكترون او المنحى ترانسبورتور دي زيليكترون كيكون في هذا المسار د هاد لاشين. دونك بالنسبه للسبسترا كتعتبر هي بروميير دونور. علاش؟ حيت هي بها باش كنبدا الرياكسيون، بها باش كتبدا لاشين ديالي، هي اول وحده كتفرز ديك لي زيليكترون. من بعد كيجي الثاني كيكتسب ديك كاكسبتي ديك لي زيليكترون باش عاود من بعد كيفرزم باش كيتم التفاعل ديالو باش كيدير ديك الرياكسيون ديالو كيتحول لحاجه اخرى. اذا قلنا السبسترات كتعتبرنا بروميير دونور، اي بي ال كيتعتبرنا لاكسيبتور، يعني هو اخر واحد كيكتسب منا ديك لي زيليكترون من هذا اللي قبل منه. دونك هذا هو السؤال الاولي، يعني طريقه الريبونس ديالو كيفاش كنتعاملوا معاه. قلنا اننا كنحدوا لاشين دو ترانسبورتور ديالنا انطلاقا من الانرجي، وكذلك القاعده اللي كنستعملوا هي هذه، يعني كل ما وقعنا واحد الرياكسيون او لا رياكسيون ما بين دو كوبل الانرجي ديالنا كترتفع، لهذا بها باش كنحدوا لاشين دو ترانسبورتور دي زيليكترون ديالنا. دونك دابا غادي ندوزو الكيستيون الثاني وغادي نشوفوا كيفاش اننا نتعاملوا معاه. إذا بالنسبة للكيستيون الثاني من ليكزيرسيس ديالنا واللي كيقول Quelles sont les étapes de cette chaîne qui ne sont pas capables de fournir suffisamment d'énergie dans les conditions standards pour fabriquer une molécule d'ATP par paire d'électrons transférés et justifiez votre réponse. إذا يعني بالنسبة لهذا السؤال هذا كيطلب منك أنك تحدد لي زيتاب كي نو سون با فورني لا تي بي. يعني كاين في هاد لاشين دي ترانسبورتور دي زيليكترون اللي حددنا في الكيستيون 1 في هاد دي زيتاب اللي ما كينتجولناش الا تي بي، وهذا هو المطلوب منك في السؤال الثاني أنك تحدد شمن إيتاب بالضبط. دونك يعني حنا كنعرفوا باللي في شاك رياكسيون كيتم الانتاج لواحد النوع د الانرجي باش يتم الاستعمال ديالها من بعد. وبالنسبه لهاد لي سيليل دي فويل في الرياكسيون ديالها كيتم الانتاج دواحد الانرجي على شكل تي بي باش كتستعملها في الكرواسونس ديالها وكذلك حتى في الحاجيات ديالها. وكاينين دي زيتاب اللي داخلين في هاد لي رياكسيون هادو اللي ما كيتمش فيهم الانتاج تي بي، واللي حنا خصنا نحدوهم شكون هما بالضبط وعندهم الطريقه ديالهم باش كيتحدوا واللي غادي نشوفوها دابا. دونك اول حاجه لي دوني اللي غادي نستعملو هما عندنا لي دوني اللي تعطاونا في ليكزيرسيس اللي هما عندنا ديك لي كوبل اللي عطاونا اللي كيتم فيهم لي رياكسيون وكذلك الانرجي ديالها. اوكي، وعندنا لي دوني د الكور يعني اللي ديجا شفناها في الكور. باغ اكزومبل عندنا غومارك اللي غادي تساعدنا بزاف واللي هي كتقول pour produire un ATP entre deux couples redox adjacent delta G de l'ATP كتساوي لي ناقص 7.5 الكيلو كالوري. هذه يعني ما تعطاتش في ليكزيرسيس، خاصك ديجا تكون عندك درايه بها. الغومارك ديالنا كتقول باللي pour produire un ATP entre deux couples redox يعني باش يتم الانتاج واحد الموليكول د الATP entre واحد الكوبل خاص تكون دلتا جي د الATP كتساوي لنا ناقص 7.5 الكيلو كالوري. يعني مثلا انا عندي واحد الكوبل واحد الرياكسيون دلتا جي ديالها كتساوي لي ناقص 15. انا بغيت نعرف شحال النمبر د الاتي بي اللي تنتج لي في ديك الرياكسيون. غادي نجي غنشوف يعني ديك الدلتا جي د الاتي بي شحال كاينه في ديك الدلتا جي د الرياكسيون. باغ اكزومبل انا عندي ناقص 15 غادي نشوف شحال فيها من ناقص 7 غادي نلقى جوج. اذا هنا كتكون تنتج برودوي يعني تنتج لي جوج الاتي بي. اذا هذه هي الطريقه اللي كنستعملوها باش نحددوا لي نومبر د الاتي بي وغادي نشوفوها يعني غادي نفسروها اكثر في الريبونس للكيستيون ديالنا. دونك
بالنسبه للكيستيون الثانيه قلنا خاصنا نحددوا كي الايطاب اللي ما كيتمش فيها الانتاج الاي تي بي، والغولاسيون اللي غادي نستعملوها واللي غادي نركزوا عليها اكثر هي قلنا دلتا جي كتساوي ناقص ان فوا اف فوا دلتا او اللي ديجا يعني شفناها في الكود. قلنا هنا عندنا دلتا او كتساوي لنا دلتا او د لاكسيبتور ناقص دلتا او د دونور، يعني هذه كتساوي لي دلتا او الانرجي د الاكسيبتور اللي عندي في الرياكسيون ناقص الانرجي د الدونور اللي عندي كذلك في الرياكسيون. بالنسبه ان كتعطى دائما اللي هي جوج، ان هي النمط ديال الالكترون اللي كيتم الترانسبور ديالهم، ان دائما كتكون كتساوي لنا جوج. وبالنسبه ان اف كذلك كتعطى واللي هي 96500 د الجول اللي تعطاتنا في التمرين، هذه هي اف. اوكي، دابا اللي كيبقى لي انني نحدد يعني لي زيتاب ديالي ونحسب الدلتا جي كل ايطاب باش نقارنها مع الدلتا جي الاي تي بي. هنا عندي لاشين او لاشين دي ترانسبورتور دي زيليكترون اللي حددناها في الكيستيون 1 غادي نقسموها لي زيتاب، يعني غادي نقسموها لدي رياكسيون باش نحسبوا الدلتا جي كل رياكسيون. باغ اكزومبل عندنا السبسترا كانت هي الاولى هي الدونو، وهنايا عندنا بي ال هي اخر اكسيبتور. اذا انا غادي نقسمها عندي ايتاب 1 هي ا، ايتاب بي هي الثانيه، ايتاب سي هي الثالثه، ايتاب دي هي الرابعه. هنا عندي 4 لي زيتاب، واحده او لا اكثر من واحده من هاد ليطاب هادو ما كيتمش الانتاج فيهم بالاي تي بي، وانا خصني نحدد شكون هي بالضبط. دونك باش نحددها خاصني نحسب الدلتا جي كل واحده فيهم، يعني مثلا هذه وهذه رياكسيون خاصني نحسب لها الدلتا جي ديالها انطلاقا من هذه العلاقه باش نقارنها مع الدلتا جي ديال الاي تي بي باش نحدد واش تم شي انتاج الاي تي بي او لا. وحنا غادي نعرفوا كيفاش. دونك قلنا قسمنا لاشين ديالنا لاربعه لي زيتاب، دابا غادي نحسب الدلتا جي بالنسبه للايتاب الاولى. انا عندي الدلتا جي د ا يعني الايتاب 1 هاد الرياكسيون هادي شنو غادي تساوي لي؟ غادي نطبق نفس العلاقه، غنديرها ديريكت تطبيق عددي. عندي ناقص ان اللي هي ناقص جوج، قلنا ان دائما كتساوي لنا جوج، عندنا ناقص جوج مضروبه في اف اللي هي 23. علاش هنا درنا 23 و اف تعطات لي 96500؟ حاجه ضروريه ومهمه خاصكم تردوا معاها البال، واللي هي لي زونيتي، يعني الوحدات. ضروري خصك تخدم كل شيء بنفس الوحده. باغ اكزومبل انا في التمرين عطاوني اف كتساوي لي 96500 د الجول، عطاوني الوحده ديالها د الجول، وانا عندي هنا دلتا جي د الاي تي بي غادي نخدم بالكيلو كالوري، يعني هاد دلتا جي هادي اللي خاصني نخرجها بالكيلو كالوري. لهذا اف اللي عندي هنا خاصني ضروري نحولها للكيلو كالوري. وباش نحولها للكيلو كالوري عندي دي غولاسيون ديالي، عندي باش نحول من الجول للكالوري كنقسم على 4.18 كنقسم، وباش نحول من الكالوري للكيلو كالوري كنضرب في 10 أس ناقص 3. لهذا اللي غادي يجي لنا هنا هاد 96500 غادي نقسمها على 4.18 واللي غادي يخرج لي هنا غادي نضربو في 10 أس ناقص 3 باش في الاخير كنحصل على 23. هذه هي اف ديالي اللي خدامين بها هنا. دونك هذه هي اف غير حيت حولناها باش رجعت 23. لهذا كنقول لكم يعني الوحدات ضروريين. دونك قلنا ملي كنحولوا اف كترجع لنا 23 ضرب دلتا او. دلتا او شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي هي لينيرجي د لاكسيبتور ناقص لينيرجي د الدونور. هنا بالنسبه لهذا الرياكسيون الاولى غادي نرجع للجدول ديالي، غادي نشوف شكون هو لاكسيبتور شكون هو الدونور. هذا كيتعتبر بروميير دونور. علاش؟ حيت هو اللي غادي نبداو به لاشين ديالنا، غنبداو به شنو سميتو، غنبداو به الرياكسيون ديالنا، غادي يفقد دي زيليكترون باش هذا كيكتسبو، هذا كيتعتبر اكسيبتور. لهذا هذا غادي يعتبرنا الدونور وهذا لاكسيبتور. غادي نديرو لينيرجي د لاكسيبتور هذا ناقص لينيرجي د هذا.
غادي ناخذوهم من هنا من الجدول. عندي هنا الفيرودوكسين هو هذا الانرجي ديالو ناقص 0.43 اللي هي هذه، ناقص 0.43 ناقص كدير القوس كتزيد ناقص الثانيه 0.6 اللي هي السيفتخا 0.6 دونو. وحاجه واحده اخرى خصكم ضروري تردوا البال مع الاشارات، ديروا الاقواس باش يعني ما تخالفوش مع شي اشاره ويمشي لكم كلشي. دونك قلنا انا كنديروا يعني لينيرجي د لاكسيبتور ناقص لينيرجي د الدونور، واللي كتساوي لي هنا كندير الكالكول ديالي كتخرج لي ناقص 7.8. هذه هي الدلتا جي بالنسبه ليطاب ان الرياكسيون ا. دابا حددت بالنسبه ل كندوز كنحدد الدلتا جي بالنسبه للرياكسيون بي واللي هي هذه. عاود كنخدمها بنفس الطريقه، عندي ان كتساوي ناقص 2 اف 23 حيت حولناها لكيلو كالوري، كنضرب هنا في لينيرجي لاكسيبتور فوا ناقص لينيرجي دونور. هنا عندي بالنسبه لهاد الرياكسيون هذه يعني عندي الفيريدوكسين وعندي سيتوكروم بي. بالنسبه شكون هنا الدونور وشكون لاكسيبتور، هنا هذا كيتعتبر لي الدونور حيت غادي يعطي لي زيليكترون هذا، وهذا لاكسيبتور غادي اكسبتي ديك لي زيليكترون. لهذا كندير لينيرجي هذا واللي هي عندي هنا في الجدول سيتوكروم بي اللي هي ناقص 0.06 كنديرها هنا ناقص لينيرجي د الدونور اللي هي 0.43. اذا لاحظتي في الرياكسيون اللي قبل هذا كان لاكسيبتور، وملي تحولنا للرياكسيون الثانيه رجع هذا هو الدونور. يعني اللي كيكون يعني في بدايه الرياكسيون على حساب لو سونس حنا ماشيين هيدا كيولي هذاك الدونور والاخر لاكسيبتور. دونك هيدا كنكملوا لي غولاسيون ديالنا كذلك مع ليطاب سي، هذا كيولي هو الدونور هذا لاكسيبتور، كذلك ليطاب دي هذا كيولي الدونور هذا لاكسيبتور، وكنطبقوا نفس الغولاسيون ديالنا اللي عندنا هنا. اذا دابا ملي كنحدد دلتا جي كل ايطاب فيهم اللي هي هذه كل وحده حددت لها الدلتا جي ديالها، شنو كيبقى لي انني نحدد لو نومبر د الاي تي بي. يعني كنشوف ديك لي دلتا جي اللي حدد لي زيتاب كنشوف شحال فيهم من ناقص 7.5. كيفاش غادي ندير نحسبها باش نحدد يعني النومبر د الاي تي بي؟ كنطبق هذه العلاقه واللي هي كتقول النومبر د الاي تي بي كيساوي لنا الدلتا جي اونتر دو كوبل، يعني ديك الدلتا جي اونتر دو كوبل اللي حسبتها انا اللي هي هذه مقسومه على الدلتا جي د الاي تي بي اللي كتعطاني هي ناقص 7.5. اذا علاقه سهله، غادي ندير غير تطبيق عددي. يعني بالنسبه للايطاب هنا هاد الايطاب هذه باش نحسب لها لي نومبر د الاي تي بي ديالها شنو غادي ندير؟ غادي نجد الدلتا جي د الا اللي ديجا حسبتها هنايا واللي كتساوي لي ناقص 7.5، ها هي كنقسمها على الدلتا جي د الاي تي بي واللي هي ناقص 7.5 واللي كتساوي لي تقريبا واحد الاي تي بي. يعني غادي تجيك ديك 1.00 شي حاجه هنا. المهم كيكون تنتجنا هنا ان اي تي بي ان سول اي تي بي. وهيدا كنكملوا مع لي زيتاب اخرين. باغ اكزومبل لي زيتاب بي عندي دلتا جي د بي ديالها شحال جاتني هي ناقص 17. ناقص 17 كنقسمها على ناقص 7.5 واللي كتعطي لي تقريبا 2. علاش هنا كنديروا بالتقريب؟ حيت ملي غادي نقسم ناقص 17 على ناقص 7.5 غادي تجي لي ديك 2.00 شي حاجه، لهذا كندير يعني تقريبا. المهم هنا كيتنتجوا لي دو اي تي بي. كذلك بالنسبه للسي غادي ناخذ دلتا جي ديالها اللي هي ناقص 19 غادي نقسمها على ناقص 7 عاوتاني غادي تعطي لي دو اي تي بي دو موليكول د اي تي بي. اي بالنسبه للايطاب الاخريه واللي هي دي غادي ندير دلتا جي ديالها اللي خرجت لي ناقص 1.8 على ناقص 7.5 واللي كتجي لي 0 اللي كتساوي لي 0 اي تي بي. علاش هنا خرجت لي 0 اي تي بي؟ حيت ملي كنقسم ناقص 1.8 على ناقص 7.5 ما كتوصل لي شي 7.5 يعني لا ما كتوصل لي شي واحد، يعني كتجي لي غير 0 شي حاجه هيدا، لهذا ما مكملش واحد الموليكول د اي تي بي. دونك هنا كنستنتج باللي الايطاب الاخريه ما تنتج فيها حتى اي تي بي. اذا شنو كنقول؟
donc les étapes qui ne sont pas suffisantes de fournir l'ATP et l'étape dernière يعني آخر étape هي اللي ما تمش الإنتاج فيها الATP entre C et D يعني ما بين هنا ما تمش الإنتاج الATP وهذا هو يعني المطلوب مني في السؤال انني نحدد بالضبط من ايطاب ما تنتجي فيها الاتي بي وهذه يعني الطريقه اللي كنستعملوا باش نحدوها واللي كنطلب منكم كنعاود نطلب منكم ركزوا مزيان مع لي زينيتي مع الوحدات ضروري تخدموا بنفس الوحده حيت راه كيغلطوا بزاف فيها في الامتحان ويعني حتى لما كتجي شي حاجه ما مفهوماشي ولا ما واضحاشي سولوا نزلوها في لي كومونتير باش نزيدو نوضحو اكثر. اذا دابا هذا هو الريبونس دا كيستيون الثاني. دابا غادي ندوزو ان شاء الله على كيستيون الثالث. دونك بالنسبه للكيستيون الثالث من ليكزيرسيس ديالنا واللي هو اخر كيستيون في هاد تيدي كيقول selon compte de première donnée considérons de couple d'électrons couple redox. Première donneur d'électrons et dernier accepteur d'électrons. Combien de molécules d'ATP sont possibles d'être libres? هنا بالنسبة لهذا السؤال هذا كيطلب منك انك تحدد يعني ما بين première donneur d'électrons et dernier accepteur d'électrons شحال تم تحرير الATP يعني avec les premiers donneurs d'électrons et dernier accepteur d'électrons combien de molécules d'ATP sont possibles d'être libérées ou là sont produits يعني شحال تم تحرير الATP ما بين premier donneur et la dernière accepteur. هنا بالنسبة لنا premier donneur في اللاشين ديالنا كان عندنا هو السبسترا كنا هذا هو البروميير دونور كنا بدينا بالسبسترا اي جينا عندنا الفيريدوكسين اي سيتوكروم بي سيتوكروم اف اي لا ديرنيير اكسبتور عندنا بي اي هذا هو لا ديرنيير اكسبتور. دونك هنا السؤال كيطلب منك انك تحدد شحال تحرر من الاتي بي ما بين substrat la première donneur d'électrons et la dernière accepteur d'électrons اللي هو هذا يعني شحال تم تحرير الاتي بي. كيفاش غادي نحسبوا هذا الاتي بي اللي تم الانتاج ديالها في هذا لاشين هذه غادي نستعملوا نفس لي غولاسيون اللي كنا استعملناهم في الدوزيام كيستيون. اذا قلنا دلتا جي كتساوي موان ان فوا اي فوا دلتا او لي غولاسيون اللي ديجا شفناها في الكورس استعملناها في كيستيون دو يعني الدلتا جي ديالنا كتساوي لنا ناقص ان فوا اي فوا دلتا او ان قلنا دائما كتساوي دو يعني دائما كينتقلوا لنا دو الكترون. هنا اف تعطاتنا اللي هي 26500 جول واتونسيون مع لي زونيتي ديجا قلتها يعني اتونسيون مع التحويل اي دلتا او كتحسب بنفس الطريقه من قبل. عندنا الدلتا او كتساوي لنا هي الدلتا او د لاكسيبتور ناقص الدلتا او د دونور يعني كتشوف في الغولاسيون ديالي ولا في الرياكسيون ديالي كتشوف فينا هو لاكسيبتور وفينا هو الدونور كدير لينيرجي د لاكسيبتور ناقص لينيرجي د الدونور. هنا بالنسبه لهاد الرياكسيون انا عندي الدونور ديالي هو سبسترا اي لاكسيبتور هو بي ال يعني غادي ندير لينيرجي د هذا ناقص لينيرجي د سبسترا واللي كتساوي لي واحد. علاش غادي نرجع لي دوني اللي عطاو لي غادي نشوف لينيرجي د لاكسيبتور فينا ديليكترون اللي هو بي ال غادي نلقاه هو هذا لينيرجي ديالو زائد 0.4 يعني غادي ندير 0.4 ناقص لينيرجي دو سبسترا اللي هو الدونور. غادي نرجع للجدول غادي ناخذ لينيرجي ديالها اللي هي ناقص 0.6 يعني ديجا قلت لكم ردوا البال مع الاشارات. دابا انا عندي ناقص هنا خصني ندير القوس عاد ندير ناقص 0.06 باش هنا هادي كترجع لي زائد كنجمع 0.4 مع 0.6 اللي كتعطي لي واحد اللي هي هادي. دونك دلتا او ديالي كتساوي لي واحد. شنو كيبقى لي غير انني نجي ونعوض في العلاقه ديالي الاولى اللي هنايا.
قلنا ان كتساوي هي جوج يعني ناقص جوج فوا اف اللي هنا 23. علاش درنا 23؟ حيت حولناها حنا اف اللي تعطاتنا بالجول، وانا دلتا جي د الاي تي بي ديالي عندي بالكيلو كالوري. يعني في لي غولاسيون اللي غادي نحسب فهاد دلتا جي هادي خصني نخرجها بالكيلو كالوري، لهذا اف خاصني نحولها للكيلو كالوري. وكيفاش كندير؟ قلنا كنقسمو على 4.18 واللي خرج لي هنايا الريزلتا اللي غتخرج لينا غادي نضربها في 10 أس ناقص 3 واللي غادي تعطي لي 23 اللي هي هذه خدامين بها. اذا قلنا يعني ناقص ان اللي هي جوج اف كتساوي 23 مضروبه في دلتا او اللي هي 1 واللي كندير الكالكول ديالها كتخرج لي ناقص 46 ديال الكيلو كالوري. لي زونيتي اي تري امبورطون يعني ردوا معاهم البال بزاف. قلنا الكيلو كالوري هنا انا حددت يعني الدلتا جي دهاد الرياكسيون هادي يعني ما بين البروميير دونور اي لا ديرنيير اكسبتور دي زيليكترون. كتبقى لي حاجه وحده اللي هي انني نحدد لي نومبر ديال الاي تي بي. قلنا كيفاش كنحددوه؟ كنديرو يعني دلتا جي ديك الرياكسيون اللي حسبنا على الدلتا جي ديال الاي تي بي واللي هي دونك النومبر ديال الاي تي بي ديالنا كيساوي لنا دلتا جي اللي حسبت الرياكسيون اللي هي ناقص 46 على دلتا جي ديال الاي تي بي اللي هي ناقص 7.5 وكتخرج لي نومبر ديال الاي تي بي اللي تم ليبراسيون ديال اللي تحروا في ديك الرياكسيون اللي هي 6 ديال الاي تي بي. دونك هذا هو الريبونس دهاد الكيستيون هذا اللي يعني طلب منك انك تحدد كومبيان دا تي بي اللي بغي ما بين بروميير دونور اي لا ديرنيير اكسبتور واللي هو 6 د الاي تي بي. وهذه الطريقه باش كنخرجوه اي لي غولاسيون اللي كنستعملو. وحتى هنا الشباب كنكونوا وصلنا لنهايه التي دي ديالنا تي دي 1 وكنتمنى ان هادشي كامل يكون مفهوم ويكون واضح. وحتى اذا ما كانت شي حاجه مفهومه بامكانكم انكم تسولوا عليها ونزلوها في لي كومونتير وان شاء الله نجاوب الجميع. وكنتمنى انني نكون عند حسن حظ الجميع والله يوفقكم. وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اللي ماجي باش نكملوا على التي دي ديالنا وغادي نديروا فيه التي دي نيميرو 2 يعني التي دي الثاني. ومن بعد ان شاء الله ندوزو لي اكزرسيس اي لي زيكزامان ندوزو امتحانات ونخدموا امتحانات. والله يعاونكم الله يوفق الجميع وشكرا بزاف على الدعم ديالكم والله يوفق الجميع.